Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salut tout le monde et bienvenue sur la chaîne YouTube Spécialiste. Tant que étudiant infirmier, infirmière ou étudiant médecin ou bien infirmière diplômée d'État, tu as besoin essentiellement toutes les informations concernant le système national de santé, c'est important, soit pendant votre carrière ou au cas d'un concours par exemple national ou régional. En tout cas, فانصب ان شاء الله بحول الله غادي نحاولوا اننا نحيدوا كاع لي بروبليم لي ريلاسيونيل افيك لو سيستيم ناسيونال دو سونتي. هاد الكور ان شاء الله بحول الله الا قدرتي تتبع معنا ما غاديش يبقى عندك معاه حتى مشكل. غادي نحيدوا كاع علامات الاستفهام اللي عندك في عقلك سور هاد لو سيستيم ناسيونال دو سونتي ان شاء الله بحول الله الا قدرنا الله على هادشي هذا. فبطبيعه الحال هادشي هذا كنتحط له في مجموعه من لي ستوديون اللي فريمون كيواجهوا مشاكل في هاد الكونفينمون بالنسبه للكومبريهنسيون ديال بحال هاد لي كور. بلا ما نطول عليكم نوصيكم كيف ما ديما اجي بلا كونسونطراسيون توتال لو كالم اي بيان سور الكي ديالك او ستيلو باش تقدر تخدم معنا وتقيد لي نوت سي تري امبورطون. فنبداو على بركه الله ونشوفوا شنو هو اصلا السيستيم ناسيونال. شوف، اول حاجه كيخصك تعرفها كونسيرنون هذا لو سيستيم ناسيونال دو سونتي هو انه بحد ذاته هذا العنوان كيخصو يتقسم لمفاهيم عديده، وهذه المفاهيم مهمه بزاف تعرفها قبل انك ما تعرف بيان سور شنو المفهوم الكامل ديال السيستيم ناسيونال دو سونتي. ولا عرفتيها راه ضروري راه لا غنى لك عنها. ما تقولش دابا لا راه نعرف غير لي كومبوزونط ديالو، نعرف غير هذه نعرف غير ستراكشر جينيرال. لا راه ما يمكنش. الا قدرتي انك تعرف داكشي بلا هاد لي ديفينيسيون هادو غادي يكون المعرفه ديالك ما مبنياش على شي حاجه اللي قويه، بحال كتبني شي عماره ولا باز ديال ديك العماره هش بزاف غادي يجي واحد الوقت غادي يطيح فيه، وانت ما باغيش هاد العماره هادي تطيح ديال السيستم ناسيونال دو سونتي لانك غادي تحتاجها في ليكزام فينال ديالك في هذا الموديول، وغتحتاجها في الكونكور بلا سيستم ناسيونال دو سونتي غير ما تمشيش دوزو باش ديرها بالك. وحسن فوت ما ترجع كتراجع السيستم ناسيونال دو سونتي من ديبار ابري ان شاء الله بحول الله فاش تخرج حسن دابا شدو بالاساسات ديالو من ا حتى لزد. كنت فاهمين على هذه القضيه هذه. نرد لك البال بزاف ديال الحوايج غادي تكون ما عرفوهمش، ولكن ان شاء الله معايا ان شاء الله غادي تعرفهم كاملين. اول حاجه خصك تعرف ليا اشنا هي اصلا لا سونتي. شنو هي لا سونتي؟ الا قدرتي تعرف شنو هي لا سونتي راك كتعرف السيستيم دو سونتي، فهمتي؟ اول حاجه شنو هي لا سونتي؟ ولا سونتي فيها دو شوز، سونتي بوبليك وسونتي كومونيتير. بينما ان السونتي كتعني الصحه، سونتي بوبليك كتعني الصحه المجتمعيه، وايضا سونتي كومونيتير كتعني الصحه المجتمعيه. وهاد الثلاثه ديال لي كونسيبت الصحه والصحه المجتمعيه والصحه المجتمعيه كاينين واحد الاختلاف بيناتهم، يعني سونتي بوبليك وسونتي كومونيتير وسونتي كاين كل واحد مختلف على الاخر، وهذا الاختلاف ما غاديش يبان لك حتى نديطايو فيه من دابا شويه. ثاني حاجه غادي نقدروا ندويو عليها هي سيستيم. اشنو كيعني سيستيم؟ او بيان سور سيستيم حتى هو فيه دو شوز، لو سيستيم دو سونتي و لو سيستيم ناسيونال دو سونتي. وفاش كنقول ناسيونال راه كنعنيو لا ناسيون ديالنا حنا ماشي ناسيونال بصفه مجهوله، يعني سيغتان ناسيون، لا راه المغرب كندويو على لو ماروك صافي. اوكي دابا غادي ان شاء الله بحول الله نشوفوا واحد المفهوم اللي ضروري، واحد لو بروبليم اللي كيشكل عائق لبزاف منكم ولكن ما عارفينوش في هاد الماده وفي بزاف ديال المواد اخرى اللي كيعتمدوا شويه على لا فيلوزوفي. هاد الكونسيبت هو ما سوف تعرفونه الان. عندك هاد النقطه كتشكل لنا الكونسيبت دو سونتي، هاد النقطه هذه في الوسط اوكي هي لو كونسيبت اكزاكت دو سونتي، لا ناتير دو كونسيبت هي هاد النقطه هذه. ولكن فاش كيجيو لي زوتور يعني الكتاب كيكثروا في الكتابات على هاد لي كونسيبت هادو وكيوسعوا شرقا وغربا كيوسعوا هاد لي كونسيبت هادو. فانت فاش كتجي تقرا على لي كونسيبت سونتي كتجبر ملايين الناس كتبوا على الكونسيبت سونتي، فشكون غادي تيق؟ واش هذا ولا هذا ولا هذا؟ انا كنقول لك في هذه الحلقه ما تطيق حتى واحد فيهم، غادي تمشي للجوهر، غتمشي للكونسيبت ناتورال وغادي نشوفوه وغادي نعرفوه كاملين وان شاء الله بحول الله غادي تفهموا وغادي يجيك داكشي سهل. فهكا غادي تمشي مع كاع لي ماتير اللي كيعتمدوا على هاد لا باز فيلوزوفيك، غتمشي معهم بهاد الطريقه هذه اوكي. بلا ما نطولوا ندخلوا نيشان الاول كونسيبت اللي هو لا سونتي. اشنو كتعني لا سونتي؟ شوف سولون لو ام اس اللي هي لورغانيزاسيون مونديال دو لا سونتي ولا منظمه الصحه العالميه كتقول لك en 1947 un état de complet bien-être physique, mental et social et non consiste pas uniquement une absence de maladie ou d'infirmité.
استاذ شرح لي مزيان شنو كتعني هذا الشيء، لان كنسمعها بزاف ولكن ما فاهمش لي ديتاي ديالها. شوف راه هاد لي زوتور اللي كنقول لك راه غير ديك لو بياناتر راه كاتبين كتب وكتب هي في ديك لو بياناتر، ولكن حنا ماشي شغلنا في داكشي اللي كيكتبوا لان هذيك لا سبيسياليتي ديالهم شغلهم هذاك. انا البروف فاش يجي يهضر معايا طونكو انا انفيرمي ولا طونكو انا ميدسان في لو دومين دو سونتي، ما يهضرش معايا طونكو انا فيلسوف. اوكي، فاول حاجه غادي نقول لك هي لو بياناتر، هي انك تكون بصحه جيده، بيان اتر. ولكن هذا البيان اتر فيزيك ومونتال وسوسيال ثلاثه بهم خصهم يكونوا متحققين باش تكون نتايا اون بيان اتر. اوكي، ثاني حاجه انو كونسيست با يونيكمون ان ابسونس دو مالادي، يعني ماشي بالضروره تكون ما عندكش مرض ولا ما عندكش سيرتان مالادي ستادير راك اون بيان اتر، لا بالضروره ما تكونش مالادي باش تكون اون بيان اتر فيزيكمون، وما تكونش مالادي بسيشيك باش تكون اون بيان اتر مونتالمون، وما تكونش شي مالادي سوسيال، يعني ما تكونش عندك انفيرميتي، ما يكونش عندك عجز سوسيال باش بطبيعه الحال ما نسميوكش ولا تكون داخل في هذا الكونسيبت لا سونتي. متفاهمين؟ كنظن بان الديفينيسيون ديال OMS ما كاينش مسهل منه، سهل بزاف. لذا غدير بوز الفيديو غتحفظوا حفظوا عاد كمل. اوكي بليز، غادي ينفعك ابري ان شاء الله بحول الله، وغادي تفكرني به. ثاني حاجه واحد ديفينيسيون اللي زوين بزاف وكيبين لنا القدره ديال الخالق سبحانه وتعالى في هاد لا سونتي اللي تركزوا معايا فيه، هو ديفينيسيون اللي كيتحط بزاف وكيحطوه لي زونسينيون بزاف. كيقول لك لا سونتي اي ليكيليبر اي لارموني دو توت لي بوسيبيليتي دو لا بيرسون هيومان بيولوجيك فيزيولوجيك اي سوسيال. كنعوضوا ديك لو بيان اتر ب ليكيليبر اي لارموني، التوازن والانسجام التام بين مكونات الإنسان بيولوجية والبسيكولوجية وأيضا السوسيال اللي هي طبيعة الحال الاجتماعية. بكل بسيط، الأمر بسيط، ليكيليبر أو لارموني اللي داروا لنا الله سبحانه وتعالى. فسيت ليكيليبر، هاد ليكيليبر وهاد لارموني كي اكزيجيو على الإنسان دو شوز: لا ساتيسفاكسيون دي بوزوان فوندامونتال، يعني كيضطر ان ولا كيخص ضروري يكون فيك هاد جوج الحوايج باش تكون كتحقق داك الكليبر وداك لارموني. هاد جوج الحوايج ساهلين، ساتيسفاكسيون دي بوزوان فوندامونتال، راكم عارفين لي بوزوان فوندامونتال ديال الهيومان، تكون ساتيسفي دوك لي بوزوان صافي. هادي وحده، هما عاطينك امثله نيتريسيونيل، سانيتير، افيكتيف، اديوكاتيف، سوسيو، هادو امثله وصافي ديال هاد لي بوزوان فوندامونتال. ثاني حاجه تكون adapté l'environnement direct. Une adaptation sans caisse, remise en question de l'homme à un environnement en perpétuelle mutation. C'est-à-dire أن l'environnement ديالنا كيتغير، فكانت بعض المناطق صحاري ولات خضراء، وبعض المناطق كانت خضراء ولات صحاري ياك عبر الزمن، ولكن الانسان اللي كيقطن بديك المناطق كيتغير بتغير المنطقه ديالو، وكيتغير حتى الطباع ديالو. وهذا الشونجمون اللي كتوقع للانسان ضروري باش يكون كيحقق ليكيليبر، ضروري خصو يكون فيه. فهذا ادابتاسيون مع لونفيرونمون اي ساتيسفاكسيون لي بوزون فوندامونتال، هاد جوج الحوايج كيخليوك تكون اون ايكيليبر اي هارموني. اوكي فهمنا على هذا الشيء، كنظن بانه بسيط وسهل. الا ما فهمتيش عاود الفيديو باش تتفهموا، عاد دوز المرحله الجايه. فاش ندويو على الكونسيبت الثاني اللي كيدوي على السونتي بيبليك، والسونتي بيبليك عنده ديفينيسيون وحده كيتداولوها بزاف ديال لي زونسينيون، وكنظن بان لونسينيون اللي كيقريك في لي سبيس ضروري غادي يكون دار لك هاد الديفينيسيون هذه لانها شامله وجامعه. وهاد الديفينيسيون كتقول لك بان لا سونتي بيبليك اي لا سيونس اي لار دو، كتقول لك بانه العلم والفن الذي يحقق واللي كي اسوري بريفنير لا مالادي، prolonger la vie et promouvoir la santé physique et mentale et l'efficience bien sûr. prévenir la maladie ما يجيوش الامراض، prolonger la vie هي انهم يطولوا امد الحياه، promouvoir la santé physique et mentale هو حفظ الصحه العقليه وبيان سور الفيزيائيه، او l'efficience بيان سور الكفاءه. ايضا هضر بعض الحوايج، جوست هضر بعض الحوايج الا كانوا راه كاينه لا سونتي بيبليك في واحد المستوى اللي طالع. ولكن عندنا بزاف ديال لي زيليمون، 5 ديال لي زيليمون اللي كيكونوا مجموعين باش كيحققوا لنا 4 ديال الحوايج. هاد 4 ديال لي زيليمون اعتبرهم اسلحه كاينين عند لا سونتي بيبليك كتحقق بهم هاد 4 ديال الحوايج. واخا شنو هما 5 الحوايج؟ اول حاجه سينيسمون ديال الميليو، ولا سينيسمون دو ميليو واحد الحاجه اللي تري امبورطون انها تكون في المجتمع، لانها كتبعد لنا لي مالادي ولي مالادي ترانسميسيبل. وكتعرفوا بان الكوليرا وغيرها كانت بلابسونس ديال هاد لا سينيسمون ديال الميليو.
عقلتو. فتاني حاجه هي لا لوت كونتر لي مالادي ترانسميسيبل، او بيان سور وافضل مثال هو كورونا فيروس اللي كاين دابا. وطبيعه الحال الدوله شنو كدير باش تكون ضد هاد لا ترانسميسيون ولا هاد الانتشار ديال المالادي ولا ديال الفيروس. اوكي، lutte contre les maladies transmissibles. أيضا l'éducation des individus à l'hygiène personnelle, soit في l'éducation primaire soit l'éducation secondaire ou supérieure. ديما كتدير لنا éducation sur l'hygiène personnelle و l'hygiène شي حاجه اللي مهمه باش كتبعد عليك لي مالادي بكتيريا، لي مالادي فيرال و لي مالادي اللي ريلاسيوني افيك لي ميكرو اورغانيزم. صافي واضحه الامور. رابع حاجه هي l'organisation de services des soins médicaux et infirmières pour le diagnostic précoce et le traitement opportun des maladies. C'est-à-dire أنها كدير لك des hôpitaux، كدير لك des centres، كدير des établissements de santé pour bien sûr واحد الهيكل، واحد le soin médical اللي infirmier pour le diagnostic و pour le traitement، باش إن شاء الله بحول الله إلا مرضتي كتقدر أنها دير لك العناية الشاملة و le soin continu ديك نتايا. هذه رابع حاجة. Cinquième chose هو le développement d'un mécanisme social qui assure à chaque individu de la communauté un standard de vie adéquat au maintien de la santé. فهنا الدولة كتديفلوبي واحد الميكانيزم سوسيال اللي كيأسيوري الكوتي سوسيال ديالك، وان شاء الله بحول الله كيحاول انه يتريتي دوك لي بروبليم سوسيال كاع اللي عندك باش كتكون اون بيان نيتر حتى سوسيالمون. اوكي، فهادو هما لي 5 شوز اللي كيجمعوا بعضياتهم باش كيحققوا لنا لا سونتي بوبليك. وهاد لا سونتي بوبليك هي رؤيه كتكون من الدوله باش كتقدر، وطبيعه الحال هاد الحوايج بخمسه راه ما تقدر ديرهم الا الدوله، وهي اللي كتاسيوريهم بطبيعه الحال، هي اللي كتورغانيزيهم باش كتحفظ لا سونتي بوبليك للكوميتي ديالها. فانا شفنا سونتي بوبليك وخصنا نشوفوا لا سونتي كومونيتير باش نشوفوا الفرق بيناتهم، وغادي نشوفوها بيان سور. وهي هذه ولا سونتي كومونيتير سهله بسيطه بزاف. هانتا la santé communautaire implique une réelle participation de la communauté à l'amélioration de la santé. شنو كتكون la participation de la communauté كتحقق لنا l'amélioration de la santé، يعني المجتمع هو اللي كيدير l'amélioration de la santé وما كتدخلش الدوله هنايا في هذا الوضع هذا. ولكن عنده 4 ديال الادوات، 4 ديال الاسلحه كيستعملهم هما هادو من اجل انه يحقق هذيك l'amélioration ديال la santé. السلاح الاول هي الريفليكسيون سير لي بوزوان، السلاح الثاني هي لي بروبريتي، الثالث الميزون بلاص، الرابع جيستيون ديفالياسيون لي زاكتيفيتي. ولا كنتي ليا نشرح لك وحده بوحده غادي نقول لك تصنت معايا لهاد الباراغراف هادي. كيقول لك il y a santé communautaire quand les membres d'une collectivité géographique ou sociale. يعني حنا كندويو على واحد الممبر ديال واحد واحد الناس، واحد الكوليكتيفيتي، واحد مجموعه ديال الناس. صافي هاد المجموعه ديال الناس كيكونوا مجتمع كومونيتير. صافي كومونيتي كيكونوا مجتمع، وهذا المجتمع يعني سواء جيوغرافيك ولا سوسيال. صافي جيوغرافيك يعني واحد الارض معينه كتضم دوك الناس. صافي هذا المجتمع هذا ريفليشيس اون كومون سور لو بروبليم دو سونتي. وهنا اول حاجه ريفليكسيون سور لي بوزوان، هذه هي اول حاجه اللي هي ريفليكسيون سور لي بوزوان. هاد الناس اللي كتضمهم ديك الارض كيبقاو يفكروا في الحوايج اللي كتجمع بيناتهم ولا الحوايج اللي كتشكلهم بروبليم بيناتهم كاملين، كتشكلهم مشاكل. وهنا كيبداو يفكروا هاد الريفلكس ديال اشنو هما محتاجين باش يحلوا هاد المشاكل، لي بوزوان ديالهم. صافي وديما لي بروبليم عندها علاقه مع لي بوزوان. متفقين؟ مفهوم هاد الحاجه. اكسبريم دي بوزوان بروبريتير كيسبقوا ديك لي بوزوان بروبريتير، وهذا هو ثاني حاجه البروبريتي، يعني الاكل والشرب وكذا. هادو اول حاجه كيفكروا فيها. اي بارتيسيب اكتيفمون à la mise en place et au déroulement bien sûr activement à la mise en place. هذه هي الحاجه الثالثه مفهومه. صافي au déroulement des activités les plus adaptées à répondre à ces propriétés. bien sûr la digestion اخر حاجه كتبان هنايا في لي زاكتيفيتي ديالهم هي ديك لا ديجيستيون. كيبداو كيديروا ديجيستيون ايفالياسيون دي زاكتيفيتي، يعني كيبداو يفرقوا انت غادي دير هادي وانت تكون عندك هادي وانت غادي تهتم بهادي وانت غادي تجيب لنا هادي. و بيان سور ليفالياسيون كيفاليو دوك لي زاكتيفيتي واش بيان سور لي افيكاس او نو. هنا بهاد 4 ديال الحوايج كيتجمعوا بيناتهم وكيخليو داك المجتمع انه اميليوري لا سونتي ديالو.
فاش كيحقق لنا لي بوزوان فوندامونتال من خلال لي ريفليكسيون، من خلال لي بروبريتير، من خلال لي ميزون بلاس، من خلال لي جيستيون اللي كيديروا ليفالياسيون ديال لي اكتيفيتي ديالو، كيخلي يحقق دوك لي بوزوان فوندامونتال، كي اسوري لادابتاسيون اللي دوينا عليها قبيله، و اون بليس هنا في الاخر كتجبروا انه كي اسوري لاميليوراسيون ديال لا سونتي ديالو ولكن بوحدو. كنظن بان حتى هذه مفهومه واضحه، ولا ما كانتش حاجه مفهومه قولوها لي ان شاء الله الحلقه الجايه غادي نحاول نفهم داكشي اللي ما فهمتوش. ثاني حاجه سيستم كيف ما شفنا السونتي غادي نشوفوا دابا السيستم هذا واحد الديفينيسيون اللي كيشرح السيستم كيف ما هو composé d'une multitude des éléments qui agissent les uns sur les autres concourant au même ensemble d'objectifs. شنو كيعني هادشي؟ كيعني بكل بساطه ان السيستم هو مجموعه من لي زيليمون، هاد لي زيليمون وحده فوق وحده، وهاد وحده فوق وحده كتخليهم بطبيعه الحال يحققوا لنا سيغتان اوبجيكتيف ولا بزاف ديال لي اوبجيكتيف. اوكي، هذا هو سيستم عندنا دي زيليمون، ديك لي زيليمون كيترتبوا واحد فوق واحد، وداك الترتيب ديالهم كيخلينا نحققوا مجموعه من لي اوبجيكتيف. صافي بسيطه. وهذا عنده واحد البرانسيب كيقول لك ان سيستم يغوسوا دي زانبوت، يعني دي زونطري كيدخل شي حاجه عنده كي سون كونفيرتو اون بوت، يعني دي سورتي كيخرج شي حاجه واحده باغ دي بروسيسوس. بكل بساطه هذاك سيستم كيدخل واحد الحاجه صافي وكيدير واحد البروسيسوس وكيخرج واحد الحاجه. انا نعطيكم مثال ديال شي آلة كتصنع مثلا الجبن، كتدخل لها ماده خام صافي، كتعطيها واحد البروسيسوس كتقدروا ديك الماده في الوسط وكتخرج لك ماده لي سورتي ماده واجده ديال الجبن. هذا سيستم. وهنا كنقولوا سيستم وكنعمموه على جميع لي سيستم. صافي هذا هو سيستم. ودابا فين ما زدتي هذا السيستم زدتي له شي كلمه حداه غادي تزيد هاد الديفينيسيون وتزيد عليه الديفينيسيون ديال الكلمه اللي زدتي حدا سيستم، وحنا غادي نشوفوا. صافي. فبعد ما شفنا السيستم نشوفوا لو سيستيم دو سونتي. لو سيستيم دو سونتي كيقول لك un ensemble cohérent composé de nombreux éléments. un ensemble cohérent يعني واحد المجموعه متماسكه. صافي، واحد المجموعه متماسكه composé de nombreux éléments مكونه من عديد من لي زيليمون tant sensoriel qui est intersensoriel. يعني هاد المجموعه من لي زيليمون تقدر تكون مترابطه بيناتها، يعني مشتركه، وتقدر تكون غير مشتركه liés les uns aux autres et à la communauté même. يعني مرتبطه بعضياتها الامور المشتركه ولا غير مشتركه مرتبطه بعضياتها، وايضا مرتبطه مع المجتمع. qu'ils ont conjointement une incidence sur la santé de la population، يعني اللي كيأثر ايجابا على الصحه المجتمعيه. بكل بساطه ديك مجموعه من الامور اللي متماسكه ومترابطه، هاد الامور لي بيان سور لو كوميتي، يعني كترتبط ما بين بعضها وكترتبط حتى مع الكوميتي اللي هو المجتمع. وبيان سور هادشي كامل كيأثرنا، هاد الارتباط هذا الوثيق كيأثرنا على الصحه وكيرفع لنا من الصحه. شنو قلت لكم؟ لو سيستيم كندخلوا واحد الحاجه، كنديروا واحد البروسيسوس كتخرج لنا واحد الحاجه. شنو اللي كندخلوا المجتمع. شنو هي البروسيسوس هما لي زيليمون اللي دوينا عليهم في لا سونتي كومونيتير. صافي، هذوك 4 ديال الحويجات. اوكي، ومن بعد ما كدوز من البروسيسوس اشنا هي لي سورتي هو واحد الكوميتي اون بون سونتي. صافي، هذا هو لو سيستيم دو سونتي. دابا نشوفوا واحد لا ديفينيسيون واحده اخرى زوينه حتى هي ان انسامبل دو مويان اورغانيزاسيونيل humain structurel financier destiné à réaliser les objectifs d'une politique de santé. يعني البوليتيك دو سونتي عندها واحد لوبجيكتيف اللي هو لاميليوراسيون دو سونتي. هذاك لوبجيكتيف هو اللي كتحققه من خلال هاد لي مويان. صافي، هادشي اللي كيعني هاد الديفينيسيون هذا. وهاد الديفينيسيون انا شفتو زوين لانه مكمل للديفينيسيون الاولى اللي درت لكم عليه، وكفاكم الديفينيسيون الاولى تقدروا يعني تعرفوه وتحفظوه، وهذاك راه كافي. فنشوفوا هنا دابا لو سيستيم ناسيونال دو سونتي. لو سيستيم ناسيونال دو سونتي كيقول لك سو ديفيني كوم لونسامبل دي ريسورس ايمان ماتيريال فينانسيير. واخا نبقاو هنا، لو سيستيم ناسيونال دو سونتي ديالنا كيقول لك بانه مجموعه من لي ريسورس ايمان واحد، ماتيريال 2، فينانسيير 3 ماديه. غتجمع الثلاثه وغادي تزيد عليهم انسي كو لي انستيتيوشن اللي عندنا في المغرب و لي اكتيفيتي ديستيني ا اسيوري. حنا نشوفوا شنو كتاسيوري،
يعني كنزيدوا على دوك ثلاثه الحوايج لي زانستيتيسيون وهاد لي زاكتيفيتي. شنو هما لي زاكتيفيتي؟ شنو كيديستينيو لي زاكتيفيتي؟ كيديستينيو لاسيغاسيون ديال لا بروموسيون، لا بروتيكسيون، لا ريستوراسيون et la réhabilitation de la santé. Promotion de santé عرفناها، protection de santé عرفناها، la restauration de santé et la réhabilitation de santé. أمور مفهومة وواضحة صافي de la population bien sûr. إلا قال لكم الأستاذ شنو هو le système national de santé، exam مكتوب فيه شنو هو le système national de santé، غادي تخيل مجموعة من الأمور اللي هما ثلاثة. شنو هما الأمور؟ ressources humaines matériel، شنو نقص المادي اللي ما فينانسيير اللي كنزيدوا عليهم لي انستيتيوشن و لي زاكتيفيتي اللي كيديستينيو لنا لاسيغاسيون ديال 4 شوز. بروموسيون دو سونتي دوينا عليها، بروتيكسيون دو سونتي دوينا عليها، ريستوراسيون دو سونتي البقاء ديال الصحه، و بيان سور لا ريهابيليتاسيون دو سونتي هي مهمه بزاف صافي. صافي 4 ديال الحويجات بساطين. الا خديتي الامور بهاد البساطه هذه تقدر تحفظ اي حاجه بسهوله بزاف. جو بونس بلي عييت و فريمون عييت لحقاش او ميم طون بريباريت الكور دغيا لان نتوما محتاجينو وقديتو دغيا. غادي نكملو، غادي نسالي ان شاء الله في اقرب وقت غادي نكملو معكم. مي كيسو عليا شويه كنعيا في الخدمه بليس كنعيا هنا، فما كنجبرش راسي واحد شويه ديال الراحه. كنتمنى من الله هاد شويه دعيو معنا شويه بعدا، والله يسر الامور للجميع. كتبنا لكم التوفيق جميعا، وان شاء الله بحول الله ملقانا في درس جديد ومع حلقه جديده. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.